السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حشني جدا جدا. النهاردة أعرفكم على تجربة جديدة استخدمته، اسمه زيت دكتور ميركل. الزيت ده اتكلموا عليه وقالوا ان هو من افضل الزيوت المتاحة في الاسواق، ان هو بيحتوي على تركيبة مميزة بتفيد البشرة بشكل كبير جدا وتحافظ على معانه وصحته. وبرضه من قالوا عليه ان هو تم تركيب ذلك الزيت على ايدي افضل المتخصصين والعلماء في تصفيف الشعر، فقاموا بتركيبه بافضل المكونات لمعالجة مشاكل الشعر، مثل بقى تجعيد الشعر وتقصف الشعر والتخلص من قشرة الشعر وجميع العوامل اللي بتسبب في تساقط الشعر. ده اللي اتكلموا عليه زيت دكتور ميركل. طيب تمام، ايه هو الفوائد اللي دكتور ميركل ده قال عليها او اللي قالوا عليه؟ بيقولك ان هو بيساعد، رقم واحد، بيساعد ترطيب الشعر، بيساعد على ترطيب الشعر ويقوي بصيلات الشعر ويحميها من التلف. اتنين، قالك ان هو بيعالج الشعر بشكل كبير جدا وقوي بعد استخدام المستحضرات الكيميائية مثل الجل والسبراي. طيب رقم 3 من ضمن الفوائد انه بيعالج الشعر الناتج عن تعرض الى درجة حرارة عالية، يعني تعرض الشعر درجة حرارة عالية مثل الاستشوار والمكوى. يعمل على ترطيب فروة الرأس الداخلية ومحاربة القشر. رقم 5، هو أفضل أنواع الزيوت المستخدمة في علاج تساقط الشعر ويعطي نتيجة خلال 3 أيام، يعني بيوقف الشعر خلال 3 أيام. 6 من ضمن الفوائد، رقم 6، يغذي الشعر بشكل هائل ويساعد في تطويله ونمو الشعر بشكل سريع وصحي. 7، بيساعد بشكل كبير على تنعيم الشعر وإعطائه مظهر جذاب. 8، يمنح الشعر سماكة وقوة ويحميه من التساقط. رقم 9، يعالج تلف الشعر. رقم 10، يستطيع زيت دكتور ميركل أن يقضي على تلك المشكلة ويمد الشعر بالكثافة اللازمة والرطوبة له. طيب هو قالك كده دي الفوائد اللي قالك عليها دكتور مايكل في الزيت ده. طيب تمام، قالك بس في بعض التعليمات عشان تستخدمي زيت دكتور ماركل. ايه هي التعليمات اللي قال لي استخدمها فيه؟ اول حاجة، لازم تنظيف الشعر جيد بالشامبو للتخلص من اي اثار او اوساخ في الشعر. لازم لما تيجي تستخدميه بترج الزجاجة جيد جدا قبل ما تستخدمي خالص ان يترج، عشان كل المكونات تدخل في بعضها. وبرده من ضمن التعليمات ان لازم يحافظ الزيت ده في مكان بعيد عن شمس الشمس حتى لا تأثر المكونات. ده كده التعليمات اللي قالك عليها لازم تمشي عليه لو استخدمتي زيت دكتور ميركل. طيب انا ازاي استخدمه؟ قالك استخداماته بقى، لازم تنضفي الشعر قبل الوضع، قبل ما تحطيه خالص على شعرك لازم تنضفي شعرك. طيب تمام، قالك تاني استخدام ضروري جدا، لما تيجي تستخدميه لازم تجففي شعرك بشكل جيد جدا من الماء او من اي زيوت، اثار الزيوت فيه، حتى يستطيع الزيت ده ان بيدخل في فروة الرأس. طيب 3، قالك اخذ مقدار من الزيت دكتور ماركر ووضعه على فروة الرأس مع تدليك بشكل دائري. قالك من ضمن استخداماته ان لازم لما تيجي تاخدي شوية من الزيت ده بتوزعها على الراس كلها، ولازم تدلكي لمدة 15 دقيقة. تمام، بيقولك برضو من ضمن استخداماته مع مرور ساعة، بعد خلاص حطيتيه على شعرك، مرور ساعة بعد كده بتقومي تغسلي شعرك بالمية والشامبو والبس. بيتم استخدام الزيت ده مرتين اسبوعيا. لو كان شعرك دهني ياريت تستخدميه مرة واحدة حتى لا يدعم زيادة افرازات الزيوت في الرأس. ده استخدامات زيت دكتور ميراكل. تمام. طيب من ضمن بقى اضراره، ما هو في اضرار للدكتور مايكل. طيب ايه اضراره؟ بيقولك ضمن مكونات الزيت ده بعض العناصر التي تسبب رد فعل عكسي على سطح الجلد. 2، من الممكن أن ينتج عنها الإصابة بالعديد من المشاكل الجلدية مثل الطفح الجلدي، في بعض الحالات حدوث ضعف في الخصوبة. طب رقم 3، بعد عمل العديد من الأبحاث ظهر وجود بعض العناصر اللي جوه الزيت بتسبب الإصابة بالسرطان. رقم 4،
بيقولك لا ينصح تماما تماما خلال فترة الحمل والرضاعة استخدام زيت دكتور ماركل، لأنه بيستطيع اختراق الجلد بشكل سريع جدا، لذلك ممنوع استخدامه تلقاء نفسك. يعني انت ما تنفعيش ابدا تستخدميه من نفسك. رقم 5 من ضمن أضراره: وأكدت دراسات عند استخدام زيت دكتور ميركل في فترة الحمل ممكن أن تؤدي إلى تشوهات الجنين ونقص في نمو الطفل، مما يؤثر على فقدان حياة المولود. دي أضرار زيت دكتور ميركل. وطبعا لازم يكون حاجة فيها فوائد وفيها أضرار. ده الموضوع اللي يخص زيت دكتور ميركل. دلوقتي بقى هقول لكم ايه المكونات بتاع زيت دكتور ميركل. المكونات الزيت دي بقى بتتكون من ايه؟ من زيت الزيتون، زيت جوز الهند، زيت الجوجوبا، مستخلص الصبار، مستخلص الافوكاتو، ثلاثي الاولين، فيتامين اي، فيتامين اي، فيتامين دي، برضو مستخلص عباد الشمس، ثنائي الميثيكون، ستيل الكحول، المنتول، زيت الألفندر، زيت الجرجير، زيت اللوز الحلو، والعديد من المغذيات الطبيعية اللي بتساعد في نمو الشعر وإنبات البصيلات الجديدة. دي كده قلت لكم على مكونات زيت دكتور ميركل. تمام. تجربتي بقى انا الشخصيه بقى، انا استخدمت الزيت ده وتجربتي الشخصيه اني فعلا اضراره مظبوطه جدا. طبعا انا اضراره جت على بشرتي. وطلع بيزود الحبوب، البشره حاسه دي بتطلع منها فيها اي حاجه. ثانيا ان هو لا ينبت الشعر ولا اي حاجه خالص، جدا خالص يعني هم كلام شو خلاص. خلال 3 ايام ده مفيش خالص يا جماعه، مينبتش الشعر خالص زي ما بيتكلموا. انت عايزه تستخدمي بقى في المدى الطويل زي اي شعر بيستخدم. انت اساسا خلال 3 شهور بيبدأ الشعر يعمل انبات. هو بيقولك بدري جدا بيعمل انبات الشعر، لا هو ولا هو بيوقف تساقط الشعر ولا بيعمل عن انبات الشعر في فترة قريبة. لا بالعكس، لو عمل انبات الشعر هيعملها معاكي بعد مدة طويلة. انا طبعا ما استمرتش عليه، هي الازازة هي ديت. طبعا هي وقع منها نصها، انا ما استخدمتوش كله. و الميزة الواحدة اللي فيه اللي كانت عجباني ان هو بيدي الشعر لمعة حلوة جدا جدا جدا، والله بجد بيدي الشعر لمعة حلوة جدا. وريحته حلوة قوي. هو فعلا واصلا من ضمن الزيوت اللي فيه ان هو فيه زيت اللافندر. اللافندر اصلا ريحته حلوة قوي. لكن طبعا اللي عندها حبوب ما تستخدمهوش، واللي فاكره ان هو بينبت الشعر فتره قصيره ما بيحصلش، واللي فاكره ان هو بيوقف تساقط الشعر فتره قريبه جدا ما بيحصلش. انا كنت جايبه العبوه دي 230 جنيه، ده كانت عرض برضو، بس في ناس بتباعها ب300 وحاجه، في ناس بتباعها ب290 على حسب المكان اللي بتشتري منه في الاونلاين. تمام. انا عن نفسي بقول لكم ما تشتروهوش، مش حلو. ولو هو بينعم الشعر، فيه زيوت كتير بتنعم الشعر. يا رب يكون افدتكم. مع الف سلامه، باي باي.